السلام عليكم الحباب، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ صحيحه بخير. اليوم غادي نشارك معكم العجينة ديال البيتزا، ديال جميع البيتزات. هذه هي عجينتي. هنا عندي معلقه ديال السنيده، عندي طريقه ديال الملح، وعندي معلقه ديال الخميره الفورية، حبيبات. هنا عندي كنمزج ما بين زيت العود والزيت الروميه. هنا عندي بجوج كنخلط. هنا عندي الدقيق على حسب الافراد، وهنا عندي مية سخونه. غادي ناخذ الخميره السنيده والمليحه هنا، وغادي ناخذ زويته بلديه، وعندي زويته الرومي ها هي. وهنا الحباب بعد ما عجنت العجينة ديالتي ها هي، خليتها كتفاعل، مازال جاية كتفاعل على ما وجدت هاد الخضيره اللي غادي ندخل الفران وغادي ندير في البيتزا. كل واحد يدير الخضرة اللي بغا، المهم العجينة ها هي كتفاعل. هنا عندي الخضرة اللي غادي ندخل الفران تشوى بلا ما نديرها في المقله. الفران دا غادي نطيب فيه. هنا عندي مليحة، هنا عندي الزعتر، هنا عندي زويته بلديه، وهنا عندي la sauce اللي شاركت معكم اخوتي، راها بنانت وزادت بنان. ها هي بقات زوينة وملبيه. هنا غادي ندير دابا كيف ما شفتوا، هنا غادي ندردر العطريه على هذا الشيء. هنا شوية الزعتره، شوية الزويته بلديه كيف ما شفتوا، وغادي ندير مليحة. الا خصتني الملحة غادي نزيد، وهنا غادي ندير شوية ديال الزيت البلدية. هنا ندوز عليهم كلشي بزويته بلديه. وغادي ندخل هادشي للفران ونجي باش نخدم الخبيزات ديال البيتزا ان شاء الله. وانا الحباب دابا معايا بعد ما تفاعلات العجينة، لولبتها وقرصتها، وانا كنصاوب دابا، كنصاوب فيها، نكمل في هاد التقيب هنايا كيف ما شفتوا. وهنا خوتي بعد ما ساليت البيتزا ديالتي كيف ما شفتوا، ها هي هنا هاد الطويوات راه دايرتها في الطاوه الكبيرة كيف ما شفتوا. ها انتم اخوتي، ها انتم هنا كما قلت لكم الخضرة اليوم راه غادي البيتزا انا اليوم غير ديال الخضيره. وهذه هي المشاركة ديالتي معكم في البيتزا، وراه باقا الطاوه الاخرى الكبيرة كطيب حتى هي. وبصحتكم وراحتكم، والى فيديو اخر ان شاء الله.